السلام عليكم، مرحبا بكم مع قناة عليم راندا ام يسرا اكريكتي. سمحوا لي خواتاتي حباباتي، سمحوا لي على هاد الغيبة لان كانت عندي ظروف. دابا غنولي كل مرة نلوح لكم الجديد. دابا غنبدا معكم هاد الموديل، غادي نبدا معكم، راني خدامه فيه ولكن قلت غنشاركو معكم، نبداه معكم. يلا على بركة الله نوريكم هاد الموديل كيفاش كيتخدم. هنا غادي نبداو بحال غنبدا معكم من الاول. هنا عندنا الموديل على 3 ديال الشعرات، هذا على 3 ديال الشعرات. غنخدموا بهاد البرمة ديال 3 الشعرات. نتوما خدمنا دابا العين الاولى الثانية، حنا غادي نبداو دابا. راني دايرة البرمة، سمحوا لي دايرة البرمة طويلة باش ما نبقاش كل مرة نبدل الخيط. وسمحوا لي راه الشارع قدامي والمدرسة ديال المدرسة قدامي، يعني عندي الصداع، ما صدتش شي بلاصة اللي ما فيهاش الصداع نخدم فيها. ما عندي ما ندير لكم، سمحوا لي. دابا غندي هاد السطر، راه ساهله، ركزوا معاها، راه ساهله، ركزوا معاها. كندير شوية البرمة طويلة، شوية كتمحني ولكن ماشي مشكل. انتم ركزوا، راه مع تيكون الحرير مزرول، حاولوا تركزوا مع العوينات منين تهزوهم، ما تمشيو تخليو شي عوينه. هذا دابا غنخدم به 2 ديال السطوره، غنمشي وغنرجع وغنمشي وغنرجع صافي، وغندفن الخيط. دابا غادي نكمل وغادي نهود وغادي نرجع معاكم. منين نكمل هاد البرمة غادي نرجع معاكم البرمة الاخرى. المهم دابا هذا على 3 الشعرات، برمه الخيط على 3 ديال الشعرات، 3 ديال الشعرات. وهاني دابا غطالعه وغنوصل لهنا وغنعاود نهبط وغنعاود نطلع وغنهبط ثاني وغندفن الخيط. دابا كملنا هاد البرمة، ها هي حنا مشينا، مشيت ورجعت ومشيت ورجعت، ها هي نرقد هاد اول خيط. دابا سلاليه غادي ندفنو هنايا في الثوب. دابا غادي نجي للمرحلة الثانية، غادي نركب برمه فيها 2 ديال الشعرات ديال الصابره وفيها شعره ديال الصم، ها هي جوج شعرات ديال الحرير او الصم، عفوا 2 شعرات ديال الصابره او الحرير وشعره ديال الصم. حتى هي غنمشي نطلع حتى هي 2 ديال السطوره. حاولوا شوية مع سميتو، شوية ديال الصبر، لحقاش الصم وسميتو تيكون مخلط شوية صعيب في الخدمة. انا ما بغيتش نزرب ليكم باش ما تفهموش، غنبقى غادية معكم مرحلة مرحلة. الا جيت كملت الخيط معاكم الفيديو ما غاديش يكفاني. هانتوما دابا الطوق دايرة فيه 40 ديال السنتيم ودايره فيها 40 غرزه. اللي بغى يخدم اقل، اللي بغى يخدم اكثر، كله الراي ديالو. المهم انا هادشي اعوذ بالله من قول انا خادمه الطوق فيه 40، انا كنخدم فيه 40، ولكن هاد البياسه مولاتها عطاتها لمولات الملاقيه، تلاقيها لي هاد البياسه عطيتها لمولات الملاقيه تلاقيها ليا، دارت ليا 45 الطوق. يعني كنت زربانه ما عبرتش منين بديت الطوق، جيت نعبر لقيت 45 في الطوق. يعني طوق كبير هذا. بالنسبة لشي كليانه كتجي كتقول لك كتكون طويلة، راكم عارفين علاش كنهضر، كتكون طويلة بزاف، يعني ما تتكونش مربوعه القد، كتكون شوية طويلة فايته الطول لهيه. هذيك ديروا ليها 45. دابا غادي نهبط وغنعاود نطلع وغنعاود نهبط صافي، ونعاود نبدا معاكم ثاني البرمة الاخرى. دابا حنا كملنا هذا الخيط ها هو، حنا دابا غادي هنايا ندفنوه هنا في الحاشية ها هو. دابا غادي نديرو خيط اخر. دابا هنا هاد البرمة برمتها شعره ديال الصابرة وجوج ديال الصم، شعره ديال الصابرة وجوج شعرات ديال الصم، غنخدمو بهم حتى هما جوج ديال الاسطور. دابا غادي نطلع ونهود ونعاود نطلع ونعاود نهود، وغادي تسالي ليا البرمة. فهمتوني؟ ها نتوما غنطلع وغنرجع ونطلع ونعاود نرجع، وغادي ندير لكم، غادي نديرو برمه ديال الصم كلها صم، 3 ديال الشعرات. نكمل معكم هاد البرمة ونرجع لكم. البنات غنوريكم واحد السر اشنو كندير الخيط. المهم هذه هي البرمة الاخرى، هذه هي البرمة الاخرى فيها الصم على 3 الشعرات. هذه البرمة الاخرى فيها الخيط على 3 الشعرات. غادي نشدو الصم وغادي نديروه بالشمع ديال الخيط هكا باش ما يتشعككش ليكم الراس، واخا تبرموه مع الصابره. هانتوما واخا تبرموه مع الصابره يعني كيدخل بسهولة في الابره وما كيتشعككش ليكم، ما كيتحلش. هانتوما انا راه كندير، شوفوا انا راه كندير الصابره طويلة بزاف باش تكمل ليا دوك، عندي 40 غرزه باش تكمل ليا 2 ديال السطوره، نمشي ونرجع ونمشي ونرجع. دابا غادي نخدموا الصم. عندك تشمعوا الخيط كامل بلاتي، غنخشي في هذا بلا مش الراجم، غنخشي في سميتو، غنخشي في الثوب، خشيت في الخيط. هانتوما شفتوا ما كيتحلش الخيط. غادي نخدم دابا الصابره الصم. سكتي اسي، سكتي سكتي. هانتوما دابا غادي نطلع. دابا غادي نطلع ونهود ونطلع ونهود ونرجع معاكم. دابا كملنا هاد البرمة، ها هي هانتوما كيف ما كتشوفوا حنا كملناها. غادي منين كملناها غنطل نخدمو ثاني برمه اخرى. غادي نخدمو ثاني 2 ديال السطوره، جوج ديال سميتو. غادي نخدمو هنايا دابا خدمنا الصم، غادي نخدمو 2 ديال الشعرات ديال الصم ووحده ديال الصابره، غنخدمو بهم 2 ديال السطوره. من بعد غادي نخدمو ثاني، غادي نخدمو ثاني وحده ديال الشعرة ديال الصم وجوج ديال الصابره، ياك. ومن بعد نديرو 2 سطوره، نمشيو ونجيو ونمشيو ونجيو ونخدمو 3 الشعرات ديال الحرير بحال هكا، تبقاو غاديين مستمرين. وتنتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا لايك، ديروا اشتراك، وما نكونش ثقيلة على قلبكم، وديروا لي شي تعليق الى عجبكم الفيديو. وانتم هذه هي الخدمة.